عسلامة الناس الكل، اليوم جيتكم ب recette الزوزة الحلو العيد ان شاء الله. ناخذ bol نحط فيها 500 جرام زبدة بحرارة الغرفة، نحلها مليح هكا ونتأكد اللي هي ماهيش باردة. نزيد عليها زوج ساشيات سكر vanillé، 200 جرام سكر محور، ونبدا نخدمهم بيدي مليح مليح حتى السكر ونحسو هكايا ولا كالكريمة معناها مع الزبدة، ما عادش كل حاجة وحدها. لهنا ناخو 4 عظمات، نبدا نزيد بالعظمة بالعظمة ونخدم مليح هاكا. كي تغسل يدكم عرفوا راهو تخدمت مليح. لهنا نزيد بالعظمة بالعظمة وما تخافوش منها راهو، خاطر كي تزيدوا العظمة المرة الاولى تحس هكايا بعدت على بعضها شوي. لهنا عندي كيلو فرينه وواحدة خميره، نحطهم ونغربلهم بالقدا ونبدا نزيد الفرينة بشوية بشويه. راهو لهنا الفرينة فما اللي تشرب فما اللي لا، فما اللي يستحق كيلو، كيلو و100، انا استحقيت كل واحد، فما اللي اقل. تزيد الفرينة عينك ميزانك. لهنا هاكم تشوفوا كيفاش ال texture نتاعها، نغطيها بال papier cellophane باش ما تشيحليش، ونبدا نكعبرهم ونوزن. انا عملت كل كعبوره 6 جرامات الماكينة متاعي. لهنا même pas ما شاء الله في رمشه عين فيسع فيسع تطيب. لهنا خذيت ال poche حطيت فيه الكراميل، حسيتها طريقه محلاها اقل تبلبيز وما تاكلكمش برشا، وانتي تتحكم معناها قديش تحط. نحط شوية كراميل ونحط في وسطه كعبه البطيب. لهنا خذيت ال poche حطيت فيه الكراميل، حسيتها طريقه محلاها اقل تبلبيز وما تاكلكمش برشا، وانتي تتحكم معناها قديش تحط. نحط شوية كراميل ونحط في وسطه كعبه البفريوه، وناخو صفايه ولا غربال ونبدا نقرقش هكا في الزيت الكل نتاع الزوزه. ننصحكم تجربوها ال recette نتاعي، والله بنينه بنينه بنينه. اصلا كي تحط الكعبة في فمك راهي تذوب وحدها وما تلقاهاش، ما تستحقش باش انتي تمضغها. وان شاء الله ربي يبلغنا العيد واحنا في احسن حال، وربي يتقبل منا صيامنا في رمضان، ويعطيكم الصحة اللي تبعوا. العيد اليوم اليوم هو عيدي، أتزين يلبسني جديدي، سأكل للشمس التربي وزدينا دفئا ونزيدي، فالعيد اليوم اليوم هو عيدي. يا سيدي. تلبسي فستان فستان هلبس بدلة، تضحكي هضحك لك هضحك اهي سهلة، وهقول للدنيا توسع وتفضي مكان تاني للمة، فالعيد اليوم اليوم هو عيدي. الأمة العربية أجمع بالفرحة عيون لها تلمع، فالعيد يعيد لنا الضحكة كنجوم الكون اليوم نسطع. أيوة احنا نجوم اليوم. طبعا. أهلا بالعيد بقى.